اليوم هذا الملتقى بهدف اننا نحاولوا استدير pour l'amélioration de l'employabilité des jeunes parce que la formation ديال التكوين ديال الشباب ديالنا في الجامعات وفي المدارس العليا وفي المدارس الخاصه ما كتخولهمش باش يكونوا عند استدير حسن الظن ديال الشركات اللي متطلبات ديالها كثيره وخاصه سورتو هاد الشركات اللي كيدخلوا c'est-à-dire qui dans le cadre de alors je vais rater dans le cadre de la mutualisation des investissements les investisseurs qui viennent au Maroc et tout donc عندهم متطلبات خاصه وحنا خصنا normalement في المغرب نادابتيو التكوين لمتطلبات الشركه اللي حاولنا نديرو اليوم c'est-à-dire في هذا المشروع اللي كان الصديق اللي بغينا نخدموا فيه من وجهه النظر ديالنا ديال التصور ديالنا ديال الجمعيه ديالنا اجيف سود هو اننا بغينا نشدوا هاد الشباب ها اللي كاينين في هاد لا فيليير ديال لي ريسورس ديمان ديال الموارد البشريه ونشدوا ثلاثه ديال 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 لي سنتر دو فورماسيون il y a le NCG, il y a la faculté et il y a l'université police اللي شدينا منهم واحد 8 ديال الاشخاص ديال الطلبه في هاد الشعبه من كل مدرسه ان جروب دو 20 بيرسون دو 15 بيرسون دو 20 بيرسون باش كوم سا نقلو لهم دروس مي سادير سور لو بلان براتيك غيجيو مديرين كبار من الموارد البشريه ودرنا خمسه ديال لي زاتوليي هما اللي غينقلو لهم يلقنوا لهم هاد الدروس دونك حنا كنحاولوا بداك الشيء اللي في قدر المستطاع ديالنا اننا سادير اون بارتيسيب لهاد لومبلويابيليتي ديال هاد لي جون كي سون ايتوديون في لا فيليير ريسورس هيومان لا فونداسيون كونراد ادنور ستيفتونغ اون فونداسيون بوليتيك المان qui travaille avec ses partenaires depuis une trentaine d'années ici au Maroc dans le domaine de la démocratisation, la décentralisation, mais aussi dans le domaine social du marché. Avec AGEF, nous avons une longue expérience d'un partenariat et nous travaillons avec surtout sur les marchés de travail. Dans ce séminaire, nous avons parlé sur l'employabilité des jeunes, qui est un thème très pertinent ici au Maroc, mais aussi dans tout le monde. Donc voilà, nous avons échangé avec les experts sur les solutions, les problèmes, l'état des lieux des jeunes au Maroc, mais aussi dans tout le monde, parce que je pense que ça, c'est vraiment un problème international.